يباله بصل. لما يكون عندك محضرة الطعام من دكة مارت كل شيء يتغير. خلونا نجرب نفرم الجزر. تصدقون ان التقطيع ممتع، ودك انك تقطع خضرة بيتكم كلهي. بصل ونحمس نضيف الجزر ونحمس ونشيل جزء حق الحشو، سنوت وهيل وقرفة، ونحمس نضيف الرابط، وبعد ما حمسنا الرابط نضيف الطماط، نضيف الماي الحار. محضرة الطعام إيكم من دكة مارت بقوة 1100 واط. أنا أسميه اخطبوط المطبخ لأنه بضغطة زر تخفق وتخلط وتفرم وتطحن. حساب متجر دكة مارت ورقم التواصل بتحصلونه تحت الفيديو، اطلب من عندهم وإن شاء الله راح تشكرني. نوزن الملح ونضيف العيش، وهذا شكل النهائي ما شاء الله تبارك الله. وبسم الله نجرب ونذوق. بسم الله. بخار الرابط شيء استثنائي وفيري نايس.